بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لولا أنزل إليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم قل كفى بالله بني بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والارض والذين امنوا والذين امنوا بالباطل وكفروا بالله اولئك هم الخاسرون وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَوْلَا أَجَلٌ مُسَمًّا لجاءهم الْعَذَابُ وَلَا يَأْتِيَنَّهُمْ بَعْدَ توهم لَا يَشْعُرُونَ يَا تَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرج أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عبادي الذين آمنوا إن ربي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا كل كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنربي لنبوئنهم من الحج غرفا غرفا تجري من تحتها الانهار خالدين فيها نعم اجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون